هواي ناس يقولون ببجي انتهت. لا حبيبي، ببجي ما انتهت. شوف المواجهات بهذا ال game، اقوى game لعبته بال season، اقسم بالله. هاي مواجهة team قائد طياره، طبعا ذول السوريين سبونه. هذا اول واحد knock، نوكته. قتلناهم مرتين طبعا ذول ورجعونا. قتلناهم اول مرة وهاي المرة الثانيه. شوف المواجهات، squad ورا squad، واحنا duo squad، وقتلنا كل الناس اللي بالعماير، وسكوادات كلها معرقه وناس تلعب. طبعا المعلومه، اقسم بالله game من صدق متعه. هذا ال game كان البارحة يا ولد. هذا همين squad، شوف ايش كم سياره. هذا وقت واحد ذول من يومهم وفنش. خليكم ويا الفيديو واستمتعوا، خليكم للنهايه. المواجهات، ال game خلاص بس بالعماير. هاي هنا نوكل صاحبي ونوكت واحد من يومهم. راح ارفه، رفيت صاحبي هنا افتر، قلت له تعال خلينا نفتر على العمارة العالية، نسوي flank، نبش على ذاك ال team. كنا متواجهين وياهم، فاحنا دنبش وكان همينه تجي سياره، يو اجت تقبيطه كامله. لك والله ماكو هيك game، حماس حماس full. راح نبخرهم همينه انا وصاحبي. هاي شلت واحد اني، صاحبي واحد، وهذا شلت الاخير. خلاص ذولا خلصوا. تابعوا تابعوا الاخير وشوفوا المتعه. شوفوا، انا صاعد فوق، خلصنا ذول، اجى team لاخ همين، راح نبش لهم، راح ننوك من يمهم ونبش لهم. اقسم بالله ال game نار نار يا ولد، نار حماس، يعني ذكرني بايام ببجي القديمه. هاي نوكت واحد وراح نبش لهم. يعني ال game شو اقول لكم، من قد الحماس ما خلينا واحد بال server، حتى اخواني نوكت اللي بالبيت. انا نوكت واحد اني، وهذا الثاني راح يضل الاخير، اشيله صدق. شالها اثنين، راح يشيل هذا واحد وهذا الاخير. خلاص خلصناهم. يا محمد يا محمد، قوة ال game يا ولد، ورب من صدق استمتعت يعني البارح بهذا ال game. العماير، اخر لاعب ظل بيه هذا اللاعب، بس قتلته خلاص. هذا مرتين همينه قتلناه.